نقولوا. صح، انا شوقي جاب لي ربي، ça fait plaisir حنا نتناقشوا على المواضيع تاع بلادنا ونهضروا على بلادنا. كاين بلدان منا ومنا ما يقدروش يهضروا واش رانا نهضروا. منا منا. منا ومنا، ça fait كاع نحكوا على البلدان العربيه. اه، منا ومنا، منين من ومن؟ كاع رانا نحكوا على هذا ال secteur تاعنا حنا، au moins نهضروا، حنا ما نخافوش. حنا ما نخافوش. oui، حنا نهضروا. شكون يهضر في الجزائر خويا؟ نهضروا حنا، يهضروا زوام اللي يهضروا كاع في الحبس مساك. Donc اللي يهضر في الحبس ما donc إيه، اللي واحد ما يهضر يقدر يدور. يهضر. اه. Donc ما نهضروش حنا؟ Non، يهضروا على ما نهضروا. ما فهمتش، انت قلت لي اللي يهضر راهو في الحبس. ايه، اللي donc يهضر حنا ما يدور نهضروش. للحبس ها. ايه، القلة اللي هضروا والاغلبيه من منطقة القبائل راهم في الحبس. ماشي بصح، غير منطقة القبائل، كاين بزاف. الاغلبيه، قلت الاغلبيه. إيه. الاغلبية هذه شوف، روح اطلع للسماء اهبط، الاغلبية من منطقة القبائل اللي راهم في الحبس. Oui. ما نكذبوش على بعضنا. إيه، هذه حاجة donc باينة. علاش من الجلفه اللي راهم في الحبس؟ يقدرش يهضر مسكين من الجلفة، نحكم القبائل. خلاص مالا، خلاص. Oui. مالا الوعي ما كانش. درك انا مانيش راح ندخل في التفاصيل، انا قلت لك درك الاغلبية اللي راهم يهضروا في الحبس في منطقة القبائل. إيه. Donc مادام اللي الاغلبية اللي راهم يهضروا راهم في الحبس، وش هو شكون اللي راه يهضر في البلاد هذه؟ ما كاش، à part هذوك ما كاش اللي يقدر يهضر. وعلاش راك تهضر على البلدان الاخرين، تقول احنا على الاقل رانا نهضروا؟ نهضروا احنا au moins، ناس، كاين ناس راهم يهضروا. وانت واش دخلك في البلدان الاخرين؟ Non، ما انت راني نشوف، اسمح لي، راني نشوف هضورك شغل تعليقات عندك في التيك توك هنايا، هم شغل صوالح حنا نهضروا على بلادنا. Normalement جاب لي ربي أنا لو كان جيت جنس واحد اخر ما نقدرش نجي ن commenter على البلاد. ما تقدرش تجي ت commenter عند، علاش ما تجيش ما ت commenter؟ ن commenter ش انا على بلاد واحد اخرى، خاطيني انا، راك فاهم؟ دركا البلاد حنايا البلاد. تاوعنا اسمح لي، على اساس شوف كاين بزاف عباد راهم يجي commenter و لك، زعما نديروها par exemple كاين مراركة، كاين توانسة يكتبوا زعما جماجي بوصبع منا، هذه حاجة تهمنا. تعجبني، مع الاول بديتها هاك وهاك، من بعد كاين دركا راك Non، بديت راني نشوف المراركة ومن بعد تعليقات تروح انا. التوانسة Non في النص. خو راني نشوف تعليقات انا، شفت التعليقات هذول راني نشوفهم، راني نهضر لك عليهم، c'est tout. خويا شوف، باش على الاقل يعني الناس تحترمك شوية. Oui. ادخل مباشرة، ما تبقاش هذيك تاع هكا ورام هاك وهاك. زعما اهضر شنو هكا؟ مباشرة، وش ما راك فهمتكش حاب أنا. تهضر؟ واش راني حاب، انا دخلت لك، انا هضرت لك على ال sujet هذا، قلت لك انا au moins انا جزائري نهضر على بلادي، نقدر ن commenter على بلادي، نهضر هضره ماشي مليحة على بلادي. تهضر على بلادك. أنا رانا مواطن حددنا في جزائري. البداية، رانا حددنا في البداية باللي البلاد هذه راه واحد ما يهضر، اللي يهضر يطيروا به. ايه. واللي Normal. يهضروا راهم غير شوف اطلعوا للسما وهبطوا. اللي يهضروا الاغلبية الساحقة من منطقة القبائل، راهي كاينه منطقة وحده تتحرك في البلاد هذه. ما تبداوش تفلسفوا لي ورانا نهضروا وراهم كدا وكدا ما يهضروش. شكون يهضر في البلاد هذه؟ يهضروا، كاين عباد الناس يهضروا. كامل مهبطه راسها. Non non، كاين عباد مدلوله كاين ماشية ماشي بالكف. كامل، non non. عبارة Non، راك غلط. بالعباره اسمع اسمع، الشعبية كاين ناس البسيطة. تهضر مساكن، كاين عباد متزوجين، كاين ناس عندها ذراري يخاف يخلي ولاده، كاين ناس بصوهم ب10 سنين حبس، كاين ناس، ايه، ما تضحكش، انا نحكي لك الحق انا. Donc كي نقول لك Donc الحق، اسمح لي اسمح لي. الناس donc واحد ما يهضر. إيه، علاش راك راني نحكي تقارن لك مع حق بلدان انا واحد راني نحكي اخرين؟ لك حاجة صاريه في البلاد، صار كاين عباد مساكن خباوهم، كاين واحدة ب10، واحدة ب5، واحدة ب7 سنين. فهمنا. كل واحد بشهر. فهمنا. انا اللي ما فهمتهاش انك تهضر على الجزائر، OK، علاش راك تهضر على نهضر. البلدان الاخرين؟ Non، ما يدخلوش، هذه حاجة تخص بلادي انا، هذه ما يدخلوش فيها. انت الراي هذا ما حبش يدخل لك الراس، كاني نهضر لك في حاجة logique، normalement تقول لي c'est vrai عندك الحق، حاجة تاع بلادي. احنا عندنا، اسمع، انا احنا Non، عندك حاجة تاع النظام. بلادي انا. حنا انا ça fait عندك plaisir النظام. يهضر عليها مواطن جزائري، ما يهضرش عليها تونسي ولا مروكي. Non، هذه الحاجة عارف. عيب، انا ما نفهمك. نقدرش نطلع للمروكي ن commenter له، راك فاهم؟ ياك باش تشوف. تحدد، انا ما فهمتش Non. علاش ما مانيش تروحش نتحدد، راني مباشرة. Non، راني نهضر لك direct انا، واش كاين واش ما كاش. انت قلت لي زعما شغل ما تقدرش تهضر، si انا يعني نهضر. بالسيف لا خرجتك. لا لا، انا نخليك باش توصل للموضوع. شوف، انت راك عندك نظام اصلا يحكي على كلش غير على الجزائر. Donc كيفاش تحب الجناس الاخرين ما يجيوش عندك؟ عندها يعطينيش فيزا انا، شوقي اللي يعطيني فيزا. انا عايش في فرنسا، انت راه يقول لك زعما اعطي له فيزا. واش دخل روح الفيزا؟ هضر. السيد يكتب لك، قال لك اعطي له فيزا. شوف، تزيد تتفاعلي مع التعليقات نربطك. لا كان روح تحكي اهدر، معايا روح. مرحبا، لا روح كان اهدر. جاي مع روح التعليقات نحكي معاك، روح روح اهدر. مع التعليقات. معليش اهدر. قلت لك حنا دركا عندها اسابيع برك. الامارات كامل ولاو يهتموا بالشان الجزائري، يقول لك وش هو البلاد هذه، تاع بلاد الطوابير هذه اللي راهم يهضروا علينا، وعلاش مهتمي صاروا يهتموا؟ انا في الاحصائيات هذيك الخطرة دخلت نلقى الامارات تقريبا فيها 1,2 مليون شخص، يعني الشعب لو كان تجمعوا باكمله نلقاهم في statistiques من الاوائل في المتابعه. وش كاين؟ علاش عادوا يجيو هنا؟ عادوا يجيو يدخلوا معنا ناس محترمين كثير الاماراتيين مقارنة بتربيه بيوت الرذيل انصار النظام الجزائري. علاش عادوا يجيو هنا؟ Parce que الناس تضل تسب فيهم، parce que عندك نظام اولا يفتعل ازمات مع العالم كامل، وعندك فئة من انصار النظام يضلوا يروحوا مرة يشتموا الاماراتيين، يشتموا المغاربة ليل ونهار. كي تصرى ازمة مع حفتر يشتموا حفتر، يشتموا مالي، النيجر، الكوت ديفوار. راك شفت كوت ديفوار عادوا يديروا فيديوهات على الجزائر، كوت ديفوار يديروا عادوا على يديروا روحهم، هذه فيديوهات حاجة على ما الجلفه. تهمناش حنا. Donc انت راك طرحت التساؤل، ما تبداش تقول لي ما تهمناش. هي ما تهمنيش أنت طرحت أنا. التساؤل. انت قلت لي دخلت علاش؟ للامارات، واش نهضر على الامارات انا؟ هضرت الإمارات لك واش على نهضر؟ الامارات، على المغرب. ما نقدرش على يحصل لهم الشرف هذوك باش يكونوا كيما الجزائريين هذو الامارات اللي تهضر عليك. Oui، ما تضحكش، راني نحكي لك حاجة logique، ما تدخليش في اساس زعما شغل تاع الدولة الاماراتيين يحصل ونظام. لكم الشرف انكم توقفوا في الطوابير كما حنايا، يحصل لكم الشرف. اماراتيين ما كاين والو البلدان. تحطوا الحجرة في الطابور باش تحكموا الصف. ما يقدروش الاماراتيين يكونوا ما يقدروش الجزائريين. يوقفوا في يا وحنا لو الطوابير كان الاماراتيين، نعم، ما يقدروش. ما يقدروش كما يكونوا حنايا. كل جزائريين. الطوابير. Oui شو Non، ما تقوليش كالطوابير؟ طوابير زعما شغل حنا ماناش جايحين، راك تحكي لي حاجة شو. لا لا، شوف خويا، شوف. Oui. انا نقول لك حاجه، شوف صراحه. إيه، قول لي زوج، شوف، باش لا. نكونوا، لا لا، قضية المقارنة مع الاماراتيين ما شوف، تقدرش تقارن الاماراتيين ما مع ما les تقدرش Algériens. صراحه. شوف، الاماراتي صدقني ما يقدرش يبقى شهرين بلا ما، مستحيل يقدر. معليش. صبر. حنا معليش شو la misère خويا؟ هذيك حنا معليش شهرين رب بلا العالمين ما كتب لنا هكذا. وفوتوها normal. معليش، حنا الميزيريا رب العالمين كتب لنا هكذا. ميزيريا وتحيا معليش، حنا الجزائر رب خويا. العالمين، اسمح لي. حنا malgré tout دوك حنا كيما نقولوا حنا عايشين في البلدان الخارجية كيما نقول على الجزائر، بصح الحمد لله malgré tout والدينا في البلاد، والجزائر هذيك كي تكون واش تكون نحبوها، بصح ما تقدرش تقارن الامارات ولا دبي ولا قطر ولا تكومباريها ب les انت نحكي دبي بالشعب. انت اسمح لي، اسمع اسمح لي. دبي انا نحكي دبي لك على شوف، اساس الشعب. Non. المواطن، دقيقة برك، المواطن في دبي عمره ما تقطع عليه الماء شهرين وما تدوش شهرين وعاش في المزبله، المرحاض تاعو ما يقدرش ينظفو. شكون يقدر Parce que يديرها؟ عنده شي غير الجزائري. Parce que عنده شي غير كون في الجزائري. الامريكان، عنده شي كون في توكر. الامريكان هذا. حنا الحمد لله حنا شعب ما عندناش شي كون. الأمريكان تبعت لهم الماء. اسمع، non، ما تبعتلوش الماء الامريكا. ما تحاولش زعما شغل تكلاشيني، مانيش نقول لك زعما نسيك- normalement تفهمها كي قلت لك انا شي كون في الامريكان. اسمع، normalement تفهمها، على ما تقوليش بالك تبعت له الماء. نسبة التدوير تاع المياه في الإمارات شحال؟ نسبة التدوير تاع المياه شحال؟ العلم لله. على بالك باللي الإمارات الماء اللي يستعملوه والو ما يضيع، كلش يعاود يستهلكوه، عليها ما عمره ما يتقطع عليهم الماء. وعلى بالك هذه كيفاش جات؟ جات بسياسة، جات وكاين برؤية. رحمة ربي يا شوقي، حنا malgré tout يصرا واش يصرا، كاين رحمة ربي. ما ديرش راك زعما شغل الماء، ما تدخليش على اساس الماء. هاي فرنسا حياتها jamais راح أنا تريزيتي نحكي له فرنسا على jamais راح السياسة الماء فرنسا. ورؤية وهو يقول لي كاينة رحمة ربي. Non، كاين رحمة ربي، ما الماء رحمة تدخل ربي لي عند العدس، اللوبيا، الماء، تريسيتي. راك عايش عند فرنسا ولا واش من بقعة راك عايش في متخبي فيها؟ انا مانيش متخبي، أنا الحمد لله مانيش متخبي. دقيقة لا. برك. بقى انا معنا. عايش، non، راني Alors، عايش ولا خونا غير. داير، تقدروا واحد يدير لنا خونا يطاقيه باش تشوفوا ال pseudo، داير العلم الجزائري، الاسباني، السويسري، الفرنسي. ايه normal، هذو البلدان كاع درتهم انا والحمد لله. ما كفاتكش انت الجزائر؟ Non، الجزائر ولا غير انتيك. اه انتيك. والله. من بعيد. Non، حنا الجزائر كاينه حاجة واحده، حنا الجزائر معليش مشكل تاعنا نطرحوا على روحتينا حنا كجزائريين. والجزائر خير من الامارات خويا. Non، ماشي خير من الاماره. دوكا ما ترجعنيش كيما هذاك اللي قال له زعما الجلفه خير من فرنسا. Non، ما تقوليش زعما الجزائر خير من الامارات. الجزائر فيها خويا راك 50 كنت مليون تقول لنا نسمة. الاماراتيين Non. عمرهم ما يوصلونا. وما يقدروش يكونوا كيما حنا كشعب. راني نحكي لك أنا. فاش؟ في فاش؟ كل حاجه، والله فاش؟ غير في كل حاجه. تفضل خويا. Non، افتح في لك كل حاجه، ما المجال. تقوليش زعما تفضل. في كل تفضل. حاجه، الامارات عندهم دراهم. الامارات راهم جا بعثوا لهم فلانه وفلانه، يبعثوهم الامارات، عندهم ticket. انتم هذه اللي عجبتكم. خويا، على بالك باللي هذيك الخطرة قاعد نشوف في واحد دايرين هكا هذاك radio trottoir هكا ويحكيو. معليش، حنا راحوا مازال حنا معليش مازلنا خليني بعد حنا ما تطورناش. نقول جملة مفيده، ما تخلينيش نهضر كلمه. خليني نخليك تهضر، خليني نتكلم معك. دايرين micro trottoir ورايحين يسقسيو في شابات جزائريات، قالوا لهم الحلم تاعكم مع واش من جنسية تزوجوا؟ كامل قالوا مع الاماراتيين، ما قالوش نديو جزائري. هذوك لا لا، هذوك ماشي des Algériens هذوك. ويحسن لك الشرف باش تكون طفله جزائرية تقول لك ندي امارات. Donc انت دركا Non، هذيك غير رجعها. روجلنا، انت روجلنا الفرد، راك تقول لنا باللي الاماراتي عمره ما يلحق الجزائري. Non. قول لي في واش؟ Oui، عمره ما يلحق الجزائري. هذه يقولها وعاودها، وعمرك لا تزيد هذه الكلمة تاع الجزائريات زعما demandaو امارات، هذه نساها ونحيها كاع من راسك. زعما انا كشغل خطاني داروا Non، انت زعما كشغل clashيتنا، كشغل madame algérienne قالت لهم ندي اماراتي. اوه. والي Non، هذه روح للصح. والي شوف، والي ولاية بشار في فيديو قال لك باللي الجزائريات عادوا يتزوجوا بالاجانب. هو بنفسه قاعد يتكلم عن الموضوع هذا. هذه يعني والي رجعتها مسؤول في لبشار. الدولة. هذه. لا. هذه رجع ولات البشار، راهي تدور عباك من بلاد لبلاد، راهي تدور، زادت لحقت البشار. والي ولاية بشار، يعني هذيك خطره وريت لهم الفيديو بالتصريح الرسمي. بالك والي ولاية بشار جاب لي ربي. تصريح رسمي، مسؤول في الدولة الجزائريه، ربي مانيش انا تسعيد. اللي نقول. قلت لك تاع لا لا تاع بشار. انا هذا ما سمعتوش. انت شفتو؟ احنا ما شفتوش. قلت لك دركا نتايا، انا حبك برك parce que قلت حاجه، لحد الساعة مازال ما عطيتنا ولا معطيات. كيفاش الجزائري خير من الاماراتي؟ فاش؟ في ماذا؟ في كل حاجه. مثلا اعطيني حاجه. في كل حاجه، الحاجة اللي تحبها الجزائري خير من خويا، الامارات. أنا نصارحك، انا وجزائري معاك، هذيك الخطرة احنا ما دوكا ما على باليش انت est-ce que جزائري ولا ماشي جزائري. معليش معليش، هو صراحة درك اللي يقولوا لهم الجزائري راهو راك تشرفني تقريبا. Non، اللي قلت لك باللي ما على باليش، ما فيها والو هذه، ما قلت تقلقش. لك انا الاماراتيين طلعوا معنا كل مرة تشوف المستوى في الحوار، يعني ثقافة الحوار déjà موجوده. هذيك الخطرة طلعت معنا اماراتيه، انا باقي غير نتفرج، يعني من مستوى الاخلاق، الخلق، كيفاش ثقافة الحوار، كيفاش ما تقاطعش في الكلام، كيفاش تاخذ وترد معاها، كيفاش طلاقة اللسان. وكل ما يطلع معنا اماراتي كاين هذا المستوى. Non، صافي. نفس الشيء انت حتى كنت مع كنت الأشقاء نهضر انا كنت السعوديين. قطعني. نعم. كنت نهضر انا كنت قطعني. خويا، انت راك تهدر، ما راكش تتكلم. دوكا على ما بال كلمة تهدر راهي جاية من الهدر أصلا، الهدر يعني راك في الكلام وحده والهضره وحدها. نعم، صدقني. هذه معلومة من عندك سمعتها. لأنك أنت من اللي طلعت معانا، لو كان نحاولوا ناخذوا جملة مفيدة من ما قلت، وش هي راح تكون؟ قلت لك مثلا، قلت لي الإماراتي عمره ما يوصل الجزائري. قلت لك فاش؟ قلت لي في كلش. إيه، في كلش، oui. وش هو كلش؟ ما اعطيني تقدرش أمثلة. ت comparer انت واحد اماراتي بواحد جزائري كي تحطهم هكا قدام بعضها. OK، انت ما راك تقدرش. قلت لنا الجزائر خير من الامارات تقريبا تسمى. Non، ما قلت لكش، ما تروحليش لهذا الموضوع parce que انا ما هضرتها لكش. Donc Non، ما تحكيليش في حاجة تاع الخروج من الجزائر خير من التبعية الامارات. المحروقات، الامارات احسن منا، ما عندهمش طوابير، الظروف المعيشية تاعهم احسن، بلادهم نظيفه، ما عندهمش ازمة تاع ماء، ما عندهمش مشكل تاع تموين، ما عندهمش مشاكل. علاش؟ بصح حنا عندنا 50 مليون نسمه frère. Non، عندنا 50 مليون نسمه، الله يبارك. ما تضحكش، راني نحكي لك الامارات، ما تجيبهاليش الامارات par exemple نص تاع العاصمه، ما تقدرش ت comparer ها بالجزائر. 45 لا، مليون ماشي 50 مليون. عندنا الله يبارك، حنا الجزائر راك تعرف واسعه، الجزائر كبيرة الله يبارك. الجزائر كبيرة كبيرة وكبيره عليك ها. كبير ben oui، كبير عليا تاع الصح، بلادي، هذه حاجة باينه. Malgré tout انا قلت لك ياك، حكيت لك la réalité. Malgré tout كبيرة الجزائر، مش المساحه. نجيبوها من الاخر، تقصد باللي احنا عندنا الرجال.